اصدقائك يستهزئون بلعبك ويهايطون عليك بال TDM وانت ما تقدر تسوي شيء لان فريماتك قليله. اليوم جبت لك اقوى حساسية TDM راح تخلي اصدقائك ينصدمون من لعبك، وهاي الحساسية ترهم على الجهاز والايباد من 20 frame الى 120 frame. وشكرا كل من جرب الحساسية ورجع انطانا رايه بيها بالتعليقات، وهاي تعليقات الناس اللي استخدموا الحساسية. اذا اردت الحساسية سوي متابعه. شباب فضلا وليس امرا، اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.